جوهرة FM. الدنيا وما فيها. المثلوثي شاركت في البرنامج، ربحت 15 مليون، لكن مورال الحلقة هذه، الحلقة الخاصة في ديالكم لك بالنسبة للمتفرجين، كان فما message مزيان برشا. نستقبلوك بحذانا ساره، مرحبا بك وصحة شريبتك. يعطيك الصحة، صحة شربتكم الناس الكل. نرجعوا شوية للبرنامج، نرجعوا شوية للحلقة اللي شاركت فيها انت، كان فما message مهم برشا، لكن قبلها خلينا نشوفوا كيفاش عملت ال casting، كيفاش شاركت في ليلكم لك بال SMS، ومن بعد شنو صار؟ بال SMS en fait c'est parti، امي بعثت SMS، donc voilà، كيما الناس الكل كلموني، donc مشيت عملت casting في مستير. قالوا لي personnalité اللي تشبه لها، نقول لهم ديما يقولوا لي نشبه منال العمارة، du coup c'est parti comme ça، ما خممتش فيها جملة الحكاية. كان une semaine 10 jours à peu près هكاكا كلموني. طلبوا منك باش تغني في ال casting ولا؟ اي، غنيت شنو. من بعد لقيت روحك قدام الكاميراوات، لقيت روحك قاعدة تصور؟ c'est ça. قداش صورت من حلقة حتى لين تهبط؟ حتى je pense 24 25 épisodes. Voilà. قبل العيد je crois، العيد قبل ليلة 27 بنهارين. هو قبل ما تعدى الحلقة تربطت اسمك بال buzz، دبوسة زيت، الناس كنت يقولوا منال عمارة باش تربح دبوسة زيت. دبوسة زيت. حاجة اللي خلتك تهبط فيديو message وقتها كان. ما فهمتش منين جات d'abord حكاية دبوسة الزيت، bon ça m'a fait rire au début، après c'était un peu lourd خاطر وين نمشي الناس الكل دبوسة زيت دبوسة زيت، donc حبيت ندخل في الجو معاهم، donc عملت une vidéo ironique معناتها برشا تفرجوا فيها، صدقوا اللي انا ربحت دبوسة زيت، وقتها مازلت ما لعبتش encore ومازلت معناتها في ال tournage. من بعد تعدت الحلقة كان فما message حبيت توصله انت لمرضى السرطان، تكلمت على حياتك انت، قلت الوالد توفى بالسرطان، الوالدة مرضت بالسرطان والحمد لله لاباس توا، كيف انت كنت زاد ضحية السرطان، المرض الخبيث لطف عليكم، ومن بعد بريت زاد، ومن هنا كان فما ال message. كان فما message حبيت انا كي شاركت في ليلكم لك تمنيت نعمل حكاية للصغار surtout اللي مرضى بال cancer، معناتها نعاونهم في خاطر كي تمرض بالمرض هذا y a pas seulement le côté كان مش كان المريض يتعب، فما ال famille، فما الناس الكل تتعب معاه، فهمت؟ donc انا حبيت نعمل contribution هكا de ma part، خاطر ما كيما قلت ما يحس كان بالجمرة، الجمرة كان اللي يحس عليها. Voilà، donc حبيت نعمل contribution، نعاون انا نعمل حاجة هكا باش نعاون هكا الصغيرات هذوكم اللي مرضى بال cancer والعائلات surtout اللي ما عندهمش فلوس. نعرف فما برشا des associations، mais ممكن فما des besoins اخرين اللي حبيت نوثرهم، فهمت؟ Donc du coup malheureusement ça n'a pas abouti، 15 مليون c'est pas assez، اللي هما يجوا 7 ملايين و500، mais انا ال 7 ملايين و500 هكوما malgré tout معناتها باش نعاون بيهم العباد، عندي une petite liste وكل شيء، و je vais essayer de continuer، اللي حاب يعاون de sa part. ساره بديت تتحرك، مشيت معناها خذيت jouets للصغيرات، خذيت لعاب للصغيرات، للصغيرات باش معناتها مازال ما خلصوناش، entre parenthèses c'est moi عملت ce geste خاطر حبيت نعمل un geste من فلوسك الخاصة، معناها قبل ما تاخذ الجائزة الخاصة. قبل ما ناخذ، voilà، خديت des petits jouets. اليوم مشيت لصالح عزاز سبيطار oncologie، malheureusement ما لقيتش الصغيرات مشاو يعيدوا، ان شاء الله عيدهم مبروك d'ailleurs كان يسمعوا فينا. وتعديت زاده SOS Gammarth Village، c'est un concept نتاع عائلات هكا ما عندهمش زورية، donc فرقت شوية منا ومنا، وان شاء الله vendredi اللي جاي نرجع للصغيرات باش نكمل les cadeaux في السبيطار نتاع صالح عزيز. هنا ال message اللي تحب توصله، شنو تحب تقول؟ نحب نوصل message par rapport à quoi exactement؟ Par rapport للصغيرات هذوما، شنو حسيت عندهم، شنو حبيت تقول معناها للناس اللي قاعدة تسمع فينا تو؟ حبيت نقول لكم معناتها il faut être fort, il faut être courageux, il faut garder le moral، كيما قلت في l'émission تاعك beaucoup le moral surtout، وما لازمهمش يفقدوا الامل، فهمت؟ لازم. حتى كي براو لازمهم يكملوا يواصلوا يعملوا des contrôles، c'est très très important، خاطر les maladies وين تلقفها plus tôt mieux c'est. كان يقعدوا يسخن نعرف des fois c'est pas facile، خاطر c'est pas la maladie en elle-même qui est difficile، c'est surtout le traitement، il est très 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 lourd. برسمي il faut pas perdre espoir، و ça permet d'un côté de voir la vie autrement، و c'est une expérience اللي تعلمك برشا برشا حاجات. والصغيرات هكوما معناتها يتحطوا في موقف اللي لازم يكبروا قبل وقتهم، ما يعيشوش طفولتهم، donc ربي معاهم وربي يشفيهم و voilà. ان شاء الله ربي معاهم. هذا في الجانب الانساني، لكن في الجانب الفني شنو باش تعمل؟ معناها ناوية سمعنا هكا باش تدخل ميدان الغناء وهكا تخرج غنايات وتعمل des singles ولا تعمل البومات؟ Je sais pas encore، c'est en cours. قاعدة تخمم. قاعدة نخمم ان شاء الله. فما des propositions؟ تاع تمثيل، يعني مازلت نخمم، on verra bien par la suite. نقول لك merci beaucoup اللي جيت بحذانا هنا في استوديو جوهر اف ام، bon courage. نحب نعمل dédicace pour mes cheveux، mon make-up وكل حكايات، سميرة راجح في قصر الليل، encore une fois merci كان تسمع فيها. OK، نسلم على زاده، ميرسي. نسلم على طبلبة. وباهي، معك عزيز قطوس من عبد العزيز، l'ex قطوس. ما عادش. ما عادش قطوس. اه باهي، ça y est ولا وحده تو؟ ولا وحده. Je veux le remercier lui aussi، وقف معايا برشا في ال page، في كل شيء. Il a été là avec moi depuis le début. Encore une fois, merci à tous. باهي، عبد العزيز، شنو تحب تقول لساره؟ والله نحب نوصل message، ساره هذه كأختي الكبيرة ونحبها برشا. نحب نوضح حاجه، برشا عباد تبعث، نحب نوضح حاجه، برشا عباد تبعث لي في des messages ويقولوا لي من منال الحقانيه مشيت لمنال الغالطه، وقول لهم ليه، راهو ساره نعرفها قبل منال، وسارة بالحق منال علاش انا ما عادش معاها؟ خاطر malheureusement انا نتخيلها en perfection d'idole وكان حكيت هذوكم. توا وليت c'est bon. طلعت ما كانتش في المستوى معايا. انت كنت fan بها وتو ما عادش؟ كنت fan بها وحبيتها sincèrement كاختي الكبيره، meilleure amie وكل شيء، فهمت؟ mais هي طلعت ماهيش في المستوى، جبت روحي وان شاء الله ربي يخليني ساره، نعرفها déjà قبلها. Merci beaucoup زاد عبد العزيز، يعطيك الصحه. جوهرة اف.